السلام عليكم الخوت، صباحكم مبروك. اليوم معنا C50. Donc باش يبان kilométrage، ها هي ضربه 36,000 كيلومتر. هذا الموتور ما عمرو تحل، لكن بيتحل حله كاملة وبتعاود الماكينه. موتور فيه تسرسير، فيه الفشيل. شاركت معكم هذا الفيديو باش الدراري تيسولوني على التسرسير. دابا غنحل هذا الموتور وغنشوفوا شنو المشكل اللي ديالنا هذا التسرسير. غنجمعوا دوك les machines اللي ميتين فيه وغادي نوريهم لكم وحده بوحده ان شاء الله. ما كان. نجيب لك واحد المجمع كبير باشا. فين البلاصة هذا؟ والله صافي ربيت نحط كمون هاد العام. نعم. قبل نبدا كمون. السلسلة تاع distribution غتبدل. اربراكه مشو كي دايرة ميته. Culbuteur تا هما. بيستون هذا راه بيديروا ليه ساكمات وبيت nettoyer باقي مزيان. وغنقلبوا الصوبابات. L'embrayage ميت، يعني ماشي disque. فاش تضرب manivelle خاوي، ما كايناش en marche manivelle.